ديما مع فقره مواهب، وهاد المره ولد ايت ملول كيبصم على مستويات كبيره مع فريق النهضه البركانيه اللي الاسم ديالو سعد نزار من مواليد 2008. هذه المواسم كيتم المنادات عليه المنتخب الوطني المغربي. الدري حاليا اللي كيقدم واحد المستوى كبير مع نهضه بركان اللي كانت البدايات ديالو فريق ايت ملول، ومشى الاولمبيك تشيرا، ومن اولمبيك تشيرا مشى لسونتر الفيدراسيون ديال السعيديه، ومن تم الانتقاء ديالو وجابوه الفريق نهضة بركان. هاد الدري اللي كواري وكيقدم مستويات اللي كبيره، نقدروا نقولوا ان 99.9% ما غاديش ياخذ المكانه ديالو مع الفريق الاول ديال النهضه البركانيه في ظل وجود لاعبين اللي كبار. الدري اللي كواري، ومن خلال الفيديوهات اللي غتشوفهم من تحت تيبان لك ان هاد الدري هذا تبارك الله عنده واحد المهارات اللي كبيره، ولاعب اللي مطور من المستوى ديالو. الا كتعرف هاد الدري او فايتي تفرجتي فيه نزار كيجيكم هاد الدري هذا بصراحه ان فريق النهضه البركانيه يصيفطوا اعاره لاحد الفرق ديال القسم الوطني الثاني او القسم الوطني الاول، وغادي يقول الكلمه ديالو وغيرجع من الباب الكبير الى فريق النهضه البركانيه. وعلامه استفهام بالنسبه للناس اللي قرابين لهذا، خصوص نادي حسنيه اكادير وكذلك اولمبيك التشيره.